السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا باحوال جيده يا رب. رمضان كريم يدخل عليكم بالصحه والسلامه، وباش ما تمنيتوا ليكم الاقرباء ديالكم. اليوم فيديو جديد. اكيد اي منزل مغربي كاين ريحه رمضان، وكاين توجد رمضان. واليوم جبت لكم واحد الفيديو ديال واحد البليغات اللي ساهلين، تيجيو واعرين وزوينين ومعلكين وقرمشيين، بمكونات اللي جد بسيطة، وكذلك طريقة سهلة. أكيد إضافة لهاد البليغات غنشارك معكم العسل المنزلي اللي حضرته باش صاوبت هاد البليغات. يلا خليكم مع لا فيديو. الوغ هادو هما المقادير اللي غنحتاجو لهاد البليغات. مقادير اللي جد بسيطة الصراحة. الوغ غنبداو بزنجلان. زنجلان عندي هنا نص كيلو اللي شديتو ونقيتو مزيان وغسلتو ونشفتو وعاد صهدتو شويه هكا في الفران، غير صهدتو ماشي حمرتو، راه ديجا محمر، غير صهدتو صافي. ونفس الكميه غنحتاج الدقيق الفرص اللي يكون نوعيه جيده، يكون خاص بالحلويات. عندي نص كيلو اللي مغربل، وعندي واحد ساشي ديال خمارات الحلويات، ساشي وحده. عندي قرعه مزهر باش نجمع العجين، ومازال غنحتاج لشويه الماء. عندي 3 المعالق كبار ديال زيت نباتيه، ملعقه صغيره من القرفه، ملعقه كبيره نافع. عندي واحد صفار بيضه واحده، قبيصه ديال الملح، وعندي 5 المعالق كبار ديال الزبده اللي غادي ندوبوها. الوغ ندوزو لطريقه التحضير. الوغ هنا عندي في كاسرونه راني دايره واحد الماء زهر غير تيدفى باش نجمع بيه الخليط باش يعاوني في العجينه. الوغ نبداو على بركه الله. نبداو بالنواشف هما الاولين. نديرو الفورس باش تبان لكم هنا مزيان. نديرو الفورس، نديرو الزنجلان، وغنديرو كاع دوك النواشف هما الاولين. الوغ نضيفو هذيك قبيصه ديال الملحه، نضيفو ساشيه ديال الخماره غنغربلها حيت كتكون هكايا فيها حبيبات كيما شفتوا. نغربلها وغادا نضيف ناخد معلقه صغيره، واحد المعلقه صغيره ديال القرفه، واحد معلقه كبيره، راه درت هنا 2 معالق، معلقه كبيره ديال النافع وصافي. وهنا غادي نخلط هاد النواشف. الوغ غندير دابا 3 المعالق كبار ديال الزيت النباتيه، ونضيف ليهم 5 المعالق كبار ديال الزبده اللي مذوبه. صافي. ونزيد هذيك صفار بيضه. ما الزهر راني دفيته هو باش غنجمع العجين، ولا كان خاصني غنزيد الماء حتى هو اللي عندي دافي. قياس واحد نص كاس حتى الكاس اللارب بالنسبه للماء. اما الا جمع لكم مزهر كاع ما غتحتاجوا الماء. صافي. ونبقى هكا ندير فيها باللي خاصها الماء نزيد. خاصها ما تكون عجينه قاصحه وما تكون رطبه. الا كانت قاصحه تعذبكم في الدليك زيدوا لها الماء. الا كانت رطبه راه ما غاداش تجيكم في الدليك، خاصها تكون ما بين وبين. انا هنايا ماشي تندلك، انا غير بيان باش نجمعها ونشوف القوام ديالها واش هو هذاك ولا لا. صافي بانت لي قاصحه راه تنزيد شويه د الماء. الوغ بعد ما جمعت العجينه ديالي كما كتشوفوا هانتوما كتجي رطبه، غادي نشدها دابا وغادي نقسمها. الوغ غنقسم العجينه نقسمها ل5 باش تجيني ساهله هكا في الدليك.
صافي نديرها بحال هكا بحال الكرات ونقادها ونديرها بحال الكرات ونخشيهم في البلاستيك الغذائي هكا نخشيه في البلاستيك الغذائي باش ما تنشفش لينا صافي ونخلي كرة وحده باش غادي نخدم الوغ جبت المندلك ديالي وجبت هاد المرشم هذا اللي عندي مربع اللي عندكم الجراره استعملوها انا ما عنديش والصراحه هكا بالمربع بهاد المرشم هذا كتجي حسن كيجيو كلهم تقاده وحده غنشد البلاستيك الغذائي هكا وغنشدها ونويه عليها هكا على طوي على جوج ولا ديروا وحده لتحت وحده لفوق صافي نولي نطلق فيها وخاصها تكون رقيقه خصهاش تجي غليظه حيت جا فيها واحد خماره ديال الحلوى غادي تزاد شويه الحجم ديالها الوغ احسن تلقوها رقيقه نجرو بالوسط للجناب وديروا العجينه هكا دلكوها تكون كاع متساويه هانتوما شتو السمك ديالها راه هانتوما السمك ديالها خصو يكون رقيق صافي وغنبدا ندير هذاك الطابع هذاك المرشمه مربع عندي انا كما قلت الجراره كتسهل العمليه غير هو خصهم تجيبوهم عبار بالجراره وصافي وهذيك العاجين اللي كتشيط ليا كنجمعها وتنديرها في البلاستيك الاخر تطرطاب هانتوما غنوريكم الطريقه كندير الاصبع ديالي كنجيب هاد القنت والقنت الاخر وكنضغط هكا مزيان من الوسط ضغط مزيان باش ما تحلش في القليان صافي وكنخرج الاصبع ديالي وكيكون هذا هو الشكل ديالها كما قلت ديروا العجينه رقيقه باش تجيكم مقرمشه وصافي وغنستمر بحال هكا حتى نسالي العجينه كامله اللي عندي انا عاود نوريكم مره اخرى كندير الاصبع ديالي كنجيب القنت من هذاك القنت الاخر والقنت الاخر وكنضغط مزيان صافي وتيكون هذا هو الشكل ديالها صراحه انا كنفضل هادو على شباكيه كيجيو لا في المذاق ولا في الشكل تيجيو زوينين وسهلين في الخدمه وسهلين في المقادير وكل شيء وصافي انا غنستمر نخليكم معنا فيديو يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان رمضان المهم بنات اخيرا ساليت كاع ديك العجينه اللي صافي وجدت داكشي اللي غادي نحتاج عندي هنا جوج صفايات غندير وحده للزيت وحده للعسل عندي الكسكاس اللي درت تحته طبسيل باش غنصفي هذوك اللي غندير في العسل حدايا هذيك الشبيكه وداك الطبيس اللي تحت منه غنصفيهم من الزيت وعاد نرميهم في العسل والمقله اللي درت فيها الزيت وشاعله عليها كيسخن الوغ انا غنوريكم العسل اللي حضرت ديال المنزل جا واعر رائع ديال الدار كيصلح للمعسلات هو كيجي حسن الصراحه من ديال الزنقه كيجي حسنو بزاف من ديال الزنقه هنا في الاخر ديال لا فيديو غادي نشارك معكم الطريقه ديال كيفاش تصاوبوا العسل الوغ الزيت ديالي هنا راه سخنات غادا نبدا نقلي فيهم واحد كويز داتاي حدايا باش نلاهي الوقت ودايره الطابليت كنتفرج في واحد الفيلم مهم باش ما نحسش بالملل او ميم طون انا خدامه في هذاك الكميه اللي صاوبت الوغ الزيت خصها تكون فريمون سخونه غنبدا باول بلاطو صاوبت اول وحدات خدمتهم ونبدا كنقلي فيهم الوغ غندير واحد الكميه غدا نقليهم غير يبداو يذهبوا ماشي تيتحمروا غير يبداو يذهبوا حيت اصلا هذاك الزيت السخونه كترجع ليهم
وكيزيدوا في اللون، وعاد الا درتوهم في العسل كذلك كيزيد اللون ديالهم. وإلا مشاو حتى تحمروا لكم بزاف غادي يعطيو بحال مذاق الحرار، حيت فيهم الزنجلان منين تيتحرق تيولي مر. الوغ ما يتحرقوش، غير يذهبوا لينا صافي. يذهبوا ونهزهم نصفيهم في هذيك الصفايه من الزيت ونديرهم في العسل. وخليكم معنا فيديو. نسيت واحد الحاجه ما قلتهاش لكم، هي ان العافيه تكون مهيله ملي تكونوا كطيبوا فيهم. حضروا شويه العافيه، ما تكونش حاضره بزاف، غير حضروها شويه باش ما تحرقش لكم دغيا، باش ما تحرقش لكم هذاك الزنجلان ويتحمروا لكم بزاف، وما تسهاوش عليهم. يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان. يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان. رمضان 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 ومسحرات يلف يدور وصوته يسبق خيط النور. ومسحرات يلف يدور وصوته يسبق خيط النور. ينده علينا ساعة السحور يدعي لينا بالغفران. يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان. يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان. رمضان ورمضان ما جانا ودق الباب رجع لنا تاني بعد غياب. رمضان ما جانا ودق الباب ورجع لنا تاني بعد غياب. يصفي قلوب كل الأحباب بالتسامح والإحسان. يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان. يا ريت كل السنة رمضان هلاله يبان في كل مكان. رمضان فينا الإيمان يكبر ويزيد والطاعة عليها طعم جديد. فينا الإيمان يكبر ويزيد والطاعة عليها طعم جديد. الجايزة لينا أحلى عيد وإن شاء الله عيد في الجنة كمان. يا ريت كل السنة رمضان رمضان رمضان. وصافي ساليت البليغات ديالي. الصراحه ما عذبونيش، ساهلين في الطياب ديالهم وفي التشكال ديالهم. ها ما خليتهم هنا في هاد الكسكاس حتى يقطر من داك العسل مزيان. وعاد نوري لكم الصراحه كيجيو مقرمشين وزوينين. كيعجبوني انا. داكشي علاش كنشكر فيهم بزاف. وبداك هداك العسل اللي صاوبت بيه جاو زوينين الصراحه. كنتمنى تجربوهم، راهم ساهل يكونوا هاني ما غتعذبوش معاهم. الان دوز نوريكم العسل اللي قلت لكم في الاول. غادي نوريكم كيفاش صاوبته. الوغ بالنسبه للعسل عندي قالب ديال السكر في 2 كيلو مع ايطرو ديال الماء مع واحد 2 عويدات القرفه، المسكه الحره واحد 6 الحبات، وحامضه اللي مقطعه طرونش. الوغ هنا ليله قبل شديت كوكوط اللي غادي ندير فيها، حيت ضروري غديروه في كوكوط اللي غطيبوا فيها هذا العسل. و شديته وكبيت عليه داك ايطرو ديال الماء، وغادا نخليه يبات ليله كامله. ما غنضيف عليه حتى شي حاجه، غير الماء، وخليه حتى يذوب وتسد عليه. غنسد نغطيه الغد لي عاد غادي نصاوبوا العسل، غيكون داب وشبع ارتاح. الا بغيتو ديروا هاد العمليه وما عندكوش الوقت ديروها الصباح وتا الليل وصاوبوا العسل، بحالي انا درتو بالليل
والغد لي عاد صاوبت العسل ديالي. الوغ كيجي على داك الشكل، كيجي هكا كنحركو مزيان. كنضيف هادوك لي طرونش ديال الحامض، حامضه وحده كنضيفهم. غادي نضيف عواد القرفه حتى هما وصافي، ونسد عليه الكوكوط. ومين تبدا تصفر نحسب ليها مده ديال 40 دقيقه، غير كي تبدا تصفر. فوالا دازت 40 دقيقه وحليت عليها. ها هو العسل ديالي واجد. والعافيه اللي تكون مهيله، الا كنتو مجهدين العافيه تحرق لكم العسل. باش تعرفوا العسل ديالكم راه واجد، الحامض يكون بحال هكا، كيكون هكاك معسل وقهوي، هكا بحال القهوي، بحال هكا اللون ديالو مغلوق. عرفوا بان العسل راه واجد. الوغ دابا غنزيد ليه ديك المسكه الحره، ديك 6 الحبات غنطحنهم مع واحد المعلقه ديال السكر، وغنشعل على العسل غير هكا بعافيه مهيله، ونضيف عليه ديك المعلقه ونحرك حتى يذوب ليا داك السكر والمسكه الحره. صافي نطفي على العسل. العسل راه تيكون جاري في الاول، غير كيبدا يبرد وتيبدا يعقد، يبدا يبرد ويبدا يعقد. بغيتو تصاوبوا به المعسلات ديالكم الشباكيه ولا هاد البليغات ولا اي حاجه، خاصكم تصاوبوه يومين قبل ولا نهار قبل. بحالي انا صاوبته بحال اليوم، والغد ليه عاد درت به البليغات، جا زوين وصافي. الصراحه هاد العسل بالتجربه كيجي حسيب ديال عسل الزنقه. المهم انا ضفت ليه هذيك ديك المسكه الحره والسكر، نحرك حتى يذوب. والعسل ديالي غنخليه حتى يبرد ويعقد وتيكون واجد، راه هو اللي عسلت به البليغات وصافي. وهذا هو العسل ديالي. كنتمنى لا فيديو ديال اليوم تعجبكم، هاد البليغات يعجبوكم والعسل المنزلي كذلك. وكنشكر كل واحد اشترك في القناه ديالي ودعمني بلي لايك وبلي كومونتير. كنتو اول مره تتشاهدوا القناه عجباتكم ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك. وإلا شفتوا هذا الفيديو وعجبكم المحتوى ديالو ما تنساوش تضغطوا على لايك اللي كتكون تحت الفيديو. كنتمنى لكم فرجه ممتعه، وتنقول لكم خليكم في دياركم حتى يفوت يرفع لنا الله هاد الوباء ان شاء الله. وكنقول لكم رمضان كريم، وكنتمنى تجربوا هاد الوصفه وتبارطاجيوها مع احبابكم ومع اصحابكم. كنشكركم بزاف، وكنقول لكم الى اللقاء حتى الفيديو الجايه.